ونحكوا على الخوف ونحكوا ربما على أشياء أخرى، الخوف وما شابه. كنت توقفت في النقطة نتاع تغلب الشجاعة على الخوف، وأنه كل إنسان يخاف، ما فيش إنسان ما يخافش. ليش أخاف؟ أغير عملي، أغير عملي. ما تحبيش الشغل تبعك ولكن تخافي تغيرينه. خلي نوريك كيف تتعاملي مع الموضوع. أنا ليه أخاف أغير الشغل نتاعي؟ مش الوالدة والظروف. دائما أقول وأعيد، السبب اللي يجي برا من الآخر مش هو السبب الحقيقي. هنا الأسئلة نتاعك: ماذا أستفيد من شغلي؟ هناك فوائد في شغلك، فوائد هذيك هي اللي أنت مش قادرة تسمحي فيها أو خايفة. امتيازات، هناك امتيازات في شغلك أنت خايفة أنه لا تجديها في وظيفة أخرى. فهنا ما هي الامتيازات اللي عندي وأخاف أني أفقدها؟ تيجي واحدة تقول الشغل نتاعي أشتغل 3 ساعات بس، أشتغل 4 ساعات بس، أشتغل 4 أيام في الأسبوع، أشتغل 6 أيام في الأسبوع. في واحدة ما أخذ الشغل للبيت، مستريحة، متى يعني أشتغل طول الوقت بس متى ما أريد أخذ 1 day or 2 days off يعطوني. فهنا انت هنا تحطوا الامتيازات نتاعكم، الامتيازات في الشغل نتاعك. وين هو الامتياز اللي خايفة أفقده؟ أما أنه تقولي الأم والأب وكذا، لا، السبب مش من برا. أنت كيف يتعامل مع هذا الخوف؟ أنت في الوظيفة نتاعك حبيبتي، في الشغل نتاعك، أنت تطورين السي في نتاعك، يو ديفلوبي، تزيدي له، تضيفي له، تغيريه، تزيدي دايما السكيلز تبعك تراجعيهم، تزيديهم الخبرات نتاعك، تزيدي لك اوبشن ولا 2. وبعدها يا صديقتي تحطي السي فيهات تبعك، تجتهدي تبحثي عن شغل في أي مكان، وفي نفس الوقت أنت محافظة على هذه الوظيفة الجميلة. هيك كل فترة، كل شهر أو شهرين تجددي هذا النشاط، تجددي هذا النشاط. ما راح يمر 3 أشهر إلا وتجدي أحسن منها. عندي هنا تعرفتي على الخوف نتاعك، حللتي المخاوف نتاعك، لقيتي الجذر الحقيقي نتاع الخوف نتاعك، ماهيش الكذبة اللي جاية من برا. واجهتي الكذبة على أنه الشغل موجود ومش موجود، الشغل موجود ومش موجود، هذه كذبة. وواجهتي شيء شغل نادر لكن أنا أحصل عليه، خبرتي تسمح لي أحصل عليه، اجتهادي يسمح لي أحصل عليه، أنا أسمح لنفسي أحصل عليه. الله سبحانه ما راح يبخل علي بهذا الشيء. تمام؟ فهنا شهر، شهرين، 3 راح تجدي يعني خلقتي، عرفتي الخوف، عرفتي جذره، واجهتي جذره، خلقتي لك الدافع اللي هو أسعى إلى الأمام، الى التغيير الاحسن. السي في نتاعك مهما ثقلتيه كل ما ضفتي له شيء جميل، كل ما ضفتي له انت ضفتي اشياء جميله لك، دعمتي ايمانك بنفسك، دعمتي ثقتك بنفسك. هنا هذه الطريقه الصح في ان الانسان يتعرف على خوفه ويواجهه. لو تسمحي، انا اخترت ان اكون مع امي، ومين زيي اختار يكون مع امه، مش واجب ولا فرض علي. لأنه ريلي في العمق هو اختيارك، على فكرة هو اختيارك. خفتي من كلام الناس، خفتي من الله سبحانه، خفتي من أمك ما ترضاش عليك، خفتي من شيء ما أو حبا فيها، فهو اختيارك. دافع جديد، دافع جديد مثلا هنا أني أستاهل شغل أفضل، أنه عندي خبرة وعندي علوم، مجتهدة على نفسي. إذا فرح تحصلي، خلقتي لك الدافع، فلوس أكثر، دافع مالي، أريد فلوس، أريد راحة في الوقت إلى آخره. وبدأتي في طريقة السعي الصح. هنا الواحد لما يشتغل شهر، شهرين، 3، 4 حبيبتي نوارة وما يحصل على النتيجة، هنا لا يناقش ولا يتوقع، هو ساعة الوظيفة الأفضل راح تجيك في الوقت الأفضل والأنسب، أو الشغل الأفضل، أو الفلوس نتاعك راح تتضاعف بطريقة أو بأخرى في الشغل في الوقت الصح. ما نقول ما هو أصعب أنواع المخاوف، كل إنسان حسب التركيبة نتاعه، حسب الوعي نتاع هذا الإنسان، الوسع نتاع هذا الإنسان، القيم نتاع هذا الإنسان، الأولويات نتاع هذا
الإنسان وحسب الباجج اللاجج التروما الموروث المخزون اللي عند كل إنسان، أو ما أتى به من الماضي وما أتى به من ثقافة. الإنسان عنده حكايات تعلق. هو أصلا التعلق تجدي أكبر مخاوفه. ما هي أكبر مخاوف الإنسان المتعلق؟ أكبر مخاوفه الفقد، الهجر، التخلي. تجدي ثلاث منهم: الهجر، التخلي، الفقد. تجدي كثير من المتعلقين يخافون الموت، يخافون الفقد، يخافون التخلي، يخافون الوحدة. تيجي تجدي إنسان آخر، إنسان مثالي، الأنا نتاعه مضخمة شوي. الأنا نتاع الإنسان هذا مضخمة شوي. أكبر مخاوفه وش هي؟ أكبر مخاوفه الفشل. أكبر مخاوفه الفشل في أي شيء. يعني الأنا نتاعها مضخمة، أكبر مخاوفها الفشل كأم، في الشغل كشغل، في الزواج كزوجة إنسانة. فالواحد يكون العزة والكبرياء مضخمين، الأنا نتاعو مضخمة شوية. أكبر خوفه هو الفشل، فما يحاولش كتير، يتردد كتير لأنه يخاف من الفشل. لما نتجاوز المخاوف لا يعني أن انطلقي بتهور أحسن من أنك تبقي في مكانك. أكيد أنا قلت لكم الواحد يتدرج لما يطلع من عزلة وحدة واكتئاب، أو يتدرج، لا يندفع كله. هي قاعدة في الحياة، لا تندفع كله. بس لما تيجي أنك ما تحاولين أو تحاولين، ما تبقين في منطقة راحتك أو طلعين ولو بتهور، طلعي يا بمين متعلقة. لكن كيف لنا ألا نحس؟ ما دخل الإحساس بالتعلق؟ الإحساس ما عندهش علاقة بالتعلق. أحبي، اعشقي، أغرمي، ولا تتعلقي. هو خوف. احنا نحكي اليوم على مواجهة مخاوفك. تمسكي التعلق نتاعك، شو حقيقة تعلقي بهذا الشخص؟ شو حقيقة ماذا يمثل لي هذا الشخص؟ من شو أخاف أنا إذا راح هذا الشخص؟ من شو أخاف أبقى وحيدة، ما عنديش صحاب، أو أنفصل، أو ما فيش حب في حياتي، أو إلى آخره، حسب التعلق نتاعك. أو التعلقات عبارة عن خوف من شيء ما بكل أنواعها دمار. إن لم تكن دمار لك فهي دمار للشخص الآخر. كم من متعلقة بولدها وهو عنده 5 أشهر، سنة، صارت مسيطرة وهو عنده 10 سنوات، 15 سنة. كم من كانت البداية تعلق فصارت نرجسية وصارت سيطرة، مش 1 أو 2. وكم من أب أيضا. وهذا الشخص، لا، أنت متعلقة، أنت خائفة من شيء ما، خائفة من شيء ما. الإنسان المتعلق غير موجود. إنسان يمشوه أشخاص آخرين بالريموت كنترول. إنسان لا يتحكم في حياته وفي مشاعره وفي أفكاره وفي علاقاته. ده تعلق شيء والحب شيء آخر. الحب خلق رائع، أما التعلق فهو إنسان لا يقدر نفسه، إنسان ما يحب نفسه، إنسان ما عرف نفسه أصلا، ما أعطى نفسه الجميلة فرصة أنه يتعرف عليها، ما أعطى لها وقت يبقى معها، ما أعطى لها وقت يهتم بها، ما أعطاها وقت يغذيها، ما أعطاها وقت يقيمها. هذا هو. فهارب بدلا من أن يعطي كل تلك الأشياء لنفسه يعطيها لشخص آخر. فالتعلق دائما يكون بثلاث طرق. موجود الفيديوهات هنا على يوتيوب، رزق دربلي لمن سأل عن فك التعلقات. يبدأ الأساس إدراك أنا شو عملت في نفسي، أنا ماذا أفعل في نفسي، شو أنا عاملة في نفسي، ليه أنا إيش اللي مخليني نشوف الحياة كلها من عين هذا الإنسان، أو من هذا الشغل، أو من هذا المكان. السؤال الآخر: وين أنا؟
من شو خايفة أنا ومتمسكة هيك ومتمسكة ومتعلقة بهذا الإنسان؟ من شو خايفة؟ خايفة أفشل، خايفة الفقد، خايفة يغيروني، من شو خايفة؟ وبعدين ليه أنا أهرب من نفسي؟ هنا الحكاية تتعمق، لأنك تجد أنه فيه يعني غياب للقيمة الذاتية، غياب لحب الذات، غياب لاختيارك لنفسك، عدم اعتراف بك ككائن جميل بسبب تروما، بسبب تروما، صدمات طفولة أو إهمال أو معاملات أو تدمير حدث لك في الطفولة في الرعاية نتاعك في وانت تكبر أو انت تكبري. فهذا الإدراك أنه هل أنا أستاهل أني أربط حياتي ومصيري بهذه الحاجة؟ هل أنا أستاهل أني نعيش الذل؟ سؤال. هل أستاهل أن أكون دائما في ذل؟ هل أستاهل أني دائما أربط أي لحظة، أي فرحة، أي سعادة بتواجد هذا الإنسان؟ هل أستاهل أنا؟ هل أستاهل أنا؟ هذا اللي أستاهله، هذا اللي أستاهله. أنتظر الأكسجين من هذا الإنسان، أنتظر الابتسامة من هذا الإنسان، أنتظر الرضا من هذا الإنسان. هذا اللي أستاهله أنا، هذا اللي أستحقه أنا. هذول الأسئلة يوصلوك للإدراك، وبعد الإدراك يجي اختيار I choose myself. I choose myself. أما فك تعلقات الطرق الأخرى فهو الانشغال. شغلي نفسك، شغلي نفسك بك أشغال بسيطة كبيرة تحبينها. املأ وقتك. عقل فارغ، قلب فارغ المتعلق، فاملأ وقتك واملأ قلبك. إيه دايما كل ما يكون عندك موضوع مترددة فيه أو مش قادرة تاخذين ديسيجن، بداي تشوفي المخاوف متاعك. كم واحد فيكم تمشيه وجهة النظر هذه اللي خاف سلم، اللي خاف سلم. كم واحد نخاف نقص إيمان، تخافي تموتي في السماء. وما الفرق بين أن تموتي في السماء وتموتي في الأرض؟ فهي موتة، فهي موتة في السماء أو في الأرض، هي موتة على فكرة. كم مرة احتجت في حياتي ولم أجد أحدا وطلعت نفسي من الحكاية. كم مرة مرضت وبقيت وحدي وشوفيت والحمد لله، والحمد لله. فهيك هيك. طيب هل أخاف أنه من الوحدة لأنه ما عندي أولاد، لأني لم أتزوج؟ كم من أم ماهيش وحدة ولا 2 ولا 1000 ولا 2000 أنجبت أكثر من 5-6 أولاد وبقيت وحدها، وكم من أب أنجب أكثر من 5-6 أولاد وبقي وحده. فهذا مش مقياس ولا مش مقياس خالص. فهنا الإنسان هيك يناقش هذا الخوف متاعه ويشوف جذره. هاي الطريقة اللي تواجهي الخوف متاعك. نعم، كم من أم بدون أن نقول تخلوا عنها أولادها، كم من أم أولادها تزوجوا وسافروا وكلهم في بيوتهم، البنات مع أزواجهم وأولادها في أماكن أخرى مع زوجاتهم. كثيرات على فكرة، كثيرات. ويجي ابنها هذا مرة أو 2 في الأسبوع. كم من أم. فهنا ما هيش البوينت، مش هنا البوينت فعلا، مش في أنه لأن أصل الحياة الابن ما جاش حتى يونسك لما تكبر. يعني ما نمشوش احنا ضد الحياة، الابن ما جاش الحياة هذه يونسك حتى تكبر. كي يجي يعيش حياته زيه زيك. تمام. يعني في العمق الابن هذا والبنت هذه ما جبتيهمش انت للحياة حتى يونسوك. ردها إن استطعت. نو. لذلك اهتم بنفسك وأحبها، لأنه كل ما حبيت نفسك وما ضحيتش كثير، ما ضحيتش بمعنى تعطي بعقلانية، تعطي بعقلانية. كل ما أعطيت بعقلانية كل ما أخذت، كل ما أعطيت بعقلانية كل ما أخذت. يعني أولادك تعطيهم بعقلانية تأخذ منهم، أما إذا أعطيتهم بزيادة وفائض
فسوف يتركوك، فسوف يتركوك. فتعطي الآخرين اللي تحبهم بعقلانية قدر المستطاع. أحبهم، دائما العطاء نتاعك يكون بعقلانية. أعطي بعقلانية. إذا أعطيتي بعقلانية الحب لأولادك ورعيتيهم بطريقة صح، إذا ما ضاعفتيش خوفك عليهم، لأنه خوفك عليهم خوف من أنه ما تقدريش تسيطري عليهم، خوف من أنهم يصيروا حرين في آرائهم ويختاروا حياتهم. هذا هو عمق المخاوف الأم اللي تعتقد أنه تخاف عليهم. العمق أنها تخاف من أن تفقد سيطرتها. الأب يخاف من أنه يفقد سيطرته عليهم، وبالتالي يتحرروا ويطلعوا، وبالتالي يبعدوا أو هيك. هذا بسيط. الخوف من غضب الوالدين علينا وإحنا كبار لأنهم يريدون التدخل في قراراتنا. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما، يعني المسايسة والكلمة الجميلة والمعاملة الطيبة والمعاملة الحسنة، وعلى العين والراس ونعم وأيوة، وصمت مرة على مرة، وتعمل رأيك في حياتك، وتعمل اللي يريحك في حياتك. تستشيرهم إذا متعود تستشيرهم، إذا مش متعود تستشيرهم مسؤول نفسك. كيف هنا بدل ما يكون الخوف، طيب عرفتي الخوف من إعادة الزواج، هل هو خوف من أنك تعيدي الزواج أو هو خوف من أنك تعيدي التجربة؟ هناك فرق بين تخافي من أنك تعيدي الزواج أو تخافي من أنك تعيدي نفس التجربة. نعود لك واحد الجملة قلتها الصباح، ترى مو كل الرجال زوجك، ترى زوجك هذا رجل، فهناك رجال آخرين مختلفين عنه. تبدأي تغيري وجهة نظرك على الزواج، وبالتالي تخلقي دافع لأنك تعيشي التجربة. نعاود الزواج أو أخاف نعاود نفس التجربة، أو أخاف من الفشل، أو أخاف من سوء المعاملة. بالضبط ماذا أخاف؟ حين وأنا أحكي أنت راح يطلعوا لك بالضبط من ماذا تخافي. أنت خايفة من كل المسؤولية. هنا الوحدة تتصالح. أنا خايفة من مسؤولية الزواج، الخوف من الاستمرار في العلاقة الزوجية والفشل بعدها، لأنه رابطة هذه العلاقة الزوجية بفشل آخر، فتصالحي مع فشلك. هذا الخوف يمكن مش لك، يمكن خوف إنسان آخر، أو تصالحي مع تجاربك الأخرى. يعني أنا لم نتوفق أنا وهذا الإنسان، عشنا في تجربة مش إلنا، الحمد لله جربناها وأخذنا اللي أخذناه. لم نتوفق أنا وهذا الإنسان مع بعض، مش أنا اللي فاشلة أو هو اللي فاشل. البوينت هنا مهما كان يعني الشريك نتاعك الأول سيء، لا هو فاشل ولا أنت فاشلة، أنت وهو لم تتوفقوا في الشراكة مع بعض، أنت وهو. تمام؟ يعني لم تتناغموا، لم تنسجموا في زواجكم. أنا وهذا الإنسان هيك تبدأي تحللي طبيعة مخاوفك وتصالحي مع الفشل الأول أو التجربة الأولى، أنه أنا وهذاك الإنسان لم ما تفاهمناش، ما انسجمناش، ما مشيناش حياتنا صح. يمكن أنا عندي قلة خبرة، يمكن أنا حوار ما كانش بينا، يمكن العاطفة ما تكفيش، ما كانش بينا enough من المودة والرحمة، يمكن ثقافتنا على العلاقة ناقصة، ثقافتي أنا ناقصة، ثقافته هو ناقصة. يمكن أنا أعطيتها أهمية كبيرة وحدث فائض احتمال فانقلبت. لما تعطيه أهمية كبيرة تنقلب. انت تعطيه أهمية تقيمه هو يعطيك، انت تعطيه أهمية تقيمه هو يعطيك، بعدين تنقلب له، لأن حسب هذا الرجل الأهمية هذه كيف استقبلها، وأنت ليه كنت تعطيه هذيك الأهمية، لأن هذه الشراكة وهو يستاهلها، ومش نقص منك ولا عن حاجة، وإنما بناء لبيتك. ولا كنت تعطيه هذيك الأهمية الكبيرة حتى ما يهربش، ولا كنت تعطيه أهمية كبيرة حتى تثبتي أنك أفضل من طليقته أو زوجته الأخرى، ولا كنت تعطيه الأهمية حتى يرضى عليك.
إلى آخره. فهنا أيضا يعني مهم جدا الأهمية الكبيرة اللي تعطيها له على أي أساس، لذلك تنقلب هذيك الأهمية ويتوقف، تحدث صراعات بينك وبينه ويتوقف، تتغير العلاقة بينك وبينه. ما يهمش التجربة بعد عمر أو مش بعد عمر، تناقشي مع نفسك كم عمق هذا، شو عمق هذا، ما عمق هذا، ما عمق هذا، تناقشيه مع نفسك العمق والأثر. تشوفي الأثر، تراقبي، تشوفي حياتك كم مأثرة فيك، زاد الخوف، العلاقات، ثقتك بنفسك قلت، انتي تلاحظي نفسك كم مأثرة فيك هذيك التجربة، كم نسخت منه، وكم من طرق التعامل مع الآخر ما كانتش عندي، بس أنا ابتدعتها حتى أتعامل مع هذاك الشخص. كم طرق تعامل، حديث، اهتمام، لم تمثلني وأنا كنت أعطيها لهذاك الشخص، أو كنت يعني كيف نقولوا كنت نتعامل بها مع هذاك الشخص. فتحللي التجربة نتاعك مهما كانت طويلة أو قصيرة بكل حب مع نفسك، بكل حب، وتناقشيها. ودايما الفكرة الأساسية أنه مش أنا المخطئة أو هو، مش أنا المخطئة أو هو. فهنا تنقصي خوفك وتدخلي في تجربة أخرى، لأن مجرد ما تبدي تحللي في هاي التجربة تشوفي العطاء نتاعك وين كان زائد وين كان ناقص، الاهتمام نتاعك وين كان زائد وين كان ناقص، على أي أساس، هل حاجة، هل أني أريد رضا، هل أخاف أفقد، هل أخاف يتخلى عني، هل أحاول أن أثبت أني أحسن النساء، هل أحاول أن أثبت أنه أحسن من زوجته الأخرى، هل أحاول أن أثبت له أن أحسن الاختيار، هل أحاول أن أرضيه لنيل الرضا إلى آخره، على حساب نفسي. وتزيدي تشوفي الشخص الآخر. أوكي، بس أنا ما يهمناش كتير الشخص الآخر، وش يهمنا أنت اللي عملتيه مع هذاك الشخص، الاهتمام وأي شيء، كلامك، تصرفك، حياتك مع هذاك الشخص. يهمنا رد فعل هذاك الشخص، كيف أثر فيك رد فعله، هدمك، دمرك، زادلك، دعمك، دفعك للأمام. هنا تدخلي في تجربة أخرى، تدرسي هاي التجربة، تكوني في وضوح. فإذا لقيتي دمار كبير، ما فيش ثقة بالنفس، ما فيش ثقة في الرجال، مصدومة، صرتي تكرهين الرجال، هنا شوي ضبطي أمرك، تاخذي شوية وقت، تشتغلي على نفسك. أنا لم أتزوج كل الرجال، تقوليها لنفسك، أنا تزوجت رجل واحد، أنا لم يصدمني كل الرجال، أنا صدمت نفسي مع رجل واحد، أنا لم أصدم نفسي مع كل الرجال. فهيك أنا عشتش مع كل الرجال، عشت. كنا تستريحي تشوفي حياتك بالورقة والقلم وتقدري تدخلي تجربة أخرى. بس إذا لقيتي لنيل الرضا، إذا لقيتي اهتمام زايد، إذا لقيتي خوف من الوحدة، إذا لقيتي خوف من الهجر، أحبي نفسك، اشتغلي على حب نفسك. من شو أنت خايفة؟ هناك أهمية القرار هذا وش يمثل لك في حياتك، صورتك بعد هذا القرار، صورتك قبل هذا القرار، حياتك بعد هذا القرار، حياتك قبل هذا القرار. ومن شو أنت خايفة؟ التردد دايما وراه 50% خوف. هنا تحلليهم أيضا، تواجهيهم. ورلس وخوف من المستقبل أنا نصنع فيه الآن احنا نصنع في المستقبل. الآن الخائف من المستقبل دائما إنسان عنده حكاية في الأمان، شعور الأمان. والخائف من المستقبل إنسان يفكر كثير، عنده تفكير زايد وهارب من اللحظة. فهو عليه أنه يوفر الأمان لنفسه قدر المستطاع، يشتغل على شعور الأمان، ويشتغل على أنه يخلي الحاضر متاعه حلو زيه. مبروك. يا لهوي خايفة. وش الخوف أيضا؟ الخوف، المخاوف الأخرى، الخوف من الزواج. الخوف من الزواج ليه حبيبتي؟ ما زلتي صغيرة، لعدم العثور على شريك.
إذا بقيتي بنفس التفكير عدم العثور على شريك مش راح تعثري على شريك، لأنه الإبرة إذا راحت في كوم التبن ما لن نعثر على الإبرة في كوم التبن، لن نعثر على الشعرة في العجين بسهولة ويسر، لن نعثر. إذا بقيتي أعثر على زوج فلن تعثري وسوف تتعثري. ماذا لو الزوج هو الذي يعثر عليك؟ أعثر، يا سلام. أنت تتكلمي على عملة صينية قديمة نادرة ولا عملة إماراتية قديمة نادرة؟ أنت تتكلمي على عملة نادرة، أعثر عملة نادرة. تتحدثي عن آثار من آثار تاريخية. أنا ليه أخاف أني ألتقي بالشريك المساهم لي؟ السؤال هنا أنا ليه أخاف من الشراكة الزوجية؟ إيش اللي يخليني نخاف من الشراكة الزوجية؟ أوكي، ما عندكش ثقة بنفسك، ما عندكش قبول لنفسك، تخافي لا ترضين الآخر، لا تعجبين الآخر. إيش تغلي علي قيمتك، علي قيمتك، علي قيمتك، علي قيمتك، وحبي نفسك، حبي نفسك، حبي نفسك. نرجعوا لفكرة حبي نفسك، نرجعوا لفكرة حبي نفسك. أما أخاف أن أعثر على الشريك فهذه وجهة نظر غلط. ما فيش رجال، والرجال انتهوا. يوميا شوفي، لاحظي فيديوهات سوسن بدر، فيديوهات كل النساء اللي تزوجوا 5 6 7 مرات صباح. شوفي فقط النساء اللي تزوجوا 5 6 7 مرات حتى في كل الأزمنة، في كل الأزمنة، حتى تتأكدي أن الرجال موجودين. سو هنا ما هيش مشكل أنه مش راح تعثري. أوكي، فالحكاية هنا من داخلك أنت يعني الحكاية تصالح معك، الحكاية خوف أنت. يعني بالنسبة لك هل هي مسألة حياة أو موت؟ الزواج يجب أن أنجح من أول ثانية. حياة أو موت هي تجربة، على فكرة هي تجربة فيها الكثير والكثير، فيها الكثير وفيها الكثير، فيها الكثير الأشياء واو، فيها الكثير الأشياء اللي مش واو. تجربة من التجارب. لكن هنا هذه التجربة بالذات فيها اثنين. النجاح يعتمد عليك وعليه، عليك وعليه. خلاص أنا دخلتي هالتجربة، مقررة أنك تعيشي حياة جميلة، تجربة جميلة، تنجحوا هذه الشراكة أنت وهو. ضبطت أنت وهو فيهم حتى تضبط ذكاء، عدم توقعات، تنسفي الصور اللي عندك على الزواج، تنسفي الصور الذهنية، صور كلها تنسفيها، تتعاملي مع الشخص اللي معك، الشخص اللي معك. انت عرفتي شو موجود في الحياة حتى تعرفي شو موجود في الموت. ما إنسان يخاف من الموت، يخاف من الموت. هل أنت عرفت شو موجود في الحياة حتى تعرف شو موجود في الموت؟ هل أنت عرفت ما هو موجود في الحياة حتى تعرف ما هو موجود في الموت؟ هل أنت سمحت لنفسك أنك تختبر كل التجارب، تغوص في التجارب؟ خلاص يعني أنت في هذه الحياة عشت كل شيء وجربت واختبرت كل شيء، وبالتالي بقي لك تعرف ما بعد الحياة. أنت موجود هنا، اختبر ما هو موجود، عيش ما هو موجود. تخويف في الصغر نعم يبقى مع الإنسان، نعم يبقى مع الإنسان. You do not receive. اوكي، فقلت لك الكلاب يشموا رائحة لما يخاف الإنسان فيه برودكت في الركبان تاعك ينزل، فالكلاب يشموا هذه الرائحة، فلذلك غالبا الذي يخاف من الكلاب يجرون وراءه، اللي يخافهم يجروا وراءه، لأن فيه الجسم نتاعك يفرز مادة، هذه المادة هم يشموها، يحسوا أنك خفت فيجوا وراك. فهذا الخوف موجود حبيبتي، الخوف من الكائنات هذول هي معاشرتهم، مش معاشرتهم بمعنى التقرب لهم، تتقربي لهذه الكائنات، تتعرفي عليهم، شو ينقص خوفك. أنا من جيت هنا في الحقيقة يعني من السنة اللي فاتت جارتي كانت تخلي، السنة اللي فاتت كانت تخلي أصلا عندها 2 تخليهم عندي، كانوا يبقوا عندي الكلاب نتاعها روعة، فحبيتهم كثير. فيعني تقريبا الخوف تبعي خلاص زال، الخوف زال لأني اقتربت من هذا الكائن، اقتربت من أقتربي من هذا الكائن.
اقتربي. بس البقرة لسه ما اقتربتش منها، ما زلت نخافها. ابنك يخاف من التمر، ربما تسبب له في إمساك، لأن التمر يعمل غازات في الجسم ويعمل إمساك، ربما تسبب له في إمساك أو في غازات. غير وفي، حر، مستقل، جموح. الحصان ماله؟ رائع رائع، جميل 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 جميل. بدي تعودي تشوفي في الصور، بدي تقرأي عليه، بدي تشوفيه في الطبيعة، راح تحبينه. روحي الحدائق وين موجود، ابدي تقتربي منه. جميل جميل ورائع، ما فيه شيء يخوف. هل اسألي نفسك يعني شو يذكرني؟ ممكن يذكرك بفيلم، ممكن يذكرك بمسلسل، ممكن يذكرك بذاكرة ما، رابطته بذاكرة ما، ذاكرة ما. راح ننزل لكم المقطع. لما حكيت لكم على خوفي، أنا كنت نخاف من الجمل، حكيت لكم على الثعبان كيف تتعاملوا معه، حكيت على كثير من الفوبيا. لكن بالتدريج بالتدريج تبدأي فعلا تواجهي هذه المخاوف تاعك، تتعرفي. أنا الثعبان، تتعرفي، حكيت لكم، تتعرفي على هذا الكائن، تدرسي عليه، تشوفينه في الفيديوهات عليه، أفلام كذا، تتعرفي عليه تتعرفي عليه وتنسفي المعتقدات، وتشوفي وش من الذاكرة مرتبطة به. الذاكرة اللي مرتبطة به بالتدريج راح تنقص مخاوفك. أما الكائنات الأخرى اللطيفة، القط أو الكلبة وكذا، فتقتربي منها، العكس، هدول تقتربي منهم، تحبينهم، راح تحبينهم. لازم لك 200 ألف لايك. وردة لازمها 200 ألف لايك على هذا. الخوف من كثرة المال، يا سلام. هل تعرفوا أنه أكثر من 70% من الناس اللي ما غيروش حالتهم المالية لأنهم يخافوا من المال، يخافوا من المال بسبب معتقداتهم الغلط على الفلوس، بسبب معتقداتهم الغلط على الناس اللي عندهم فلوس، بسبب أنهم يحبوا يكونوا طيبين، وإذا صار عندهم فلوس راح يصيروا شريرين، لأنهم يعتقدوا أنه أصحاب المال شريرين، وبالتالي فشلوا في صنع المال. من عيلتك، من الشريك، من الأهل، من الأصحاب، من المحيط متاعك تاخذ المخاوف. ومخاوف كثير تاخذها لما تكون الأم خايفة كثير وهي حامل بنتها، تاخذ هذوك المخاوف. يكون هذا الرجل دائما راح يختبر هذا في علاقاته، لما يتعرف على أنثى أو أصدقاء يخاف دائما من الهجر، مع زوجته يخاف دائما من الهجر. تكون الأم خايفة من الخيانة وهي حامل بك، أنت تأخذ هذا الخوف ويكمل يكبر معك، تخاف من الخيانة. تلقى أنه مثلا أنت تعاشر امرأة رائعة، تخاف تخونك، أنت زوجك رائع، تخافي الخيانة، لأن هذا الخوف مش لك. فكثير شوفوا، الأم لما تكون حامل كثير من المشاعر اللي تعيشها هي تنقلها للابن، والابن والبنت يكبروا يعيشوها في حياتهم، يعتقدوا انها تبعهم. هذا الابن والبنت يعتقد انه نتاعو هاي المخاوف نتاعه. فهي المشاعر هذه تبع خوف، الخوف مثلا من كذا، الخوف من الفقر، الخوف هذوك المخاوف، فقدان الأمان، يكبروا مع هذاك الابن والبنت. تشوف أنت الرجل هذاك رائع، الأنثى هذيك رائعة، ولكن مع الوقت راح تكتشف مخاوف غريبة فيها. لذلك تقول لكم أستاذة رزيقة، أنتم تتعرفون على أنفسكم لآخر لحظة من عمركم. كثير من المخاوف تكتشفوها بعد الزواج، بعد الزواج، وهي هذيك المخاوف من وين أخذتوها؟ من أمهاتكم وهي حامل بكم. أوكي، كثير من المخاوف ليست لكم. طبعا أنا لست أفكاري، أنا لست جسدي، أنا لست مشاعري، أنا لست قلبي، أنا لست دماغي، أنا لست عقلي، أنا لست هذا الجسم، أنا كل الوعي، كل الوعي اللامحدود الذي يراقب ويسيطر ويتحكم ويمشي ويحتوي كل هذا، ويحتوي كل هذا. أنت الآن التي تعرف أنها نائمة، أنت الآن التي تعرف أنها كانت نائمة، أنت المستيقظ الذي يعرف أنك نائم وأن جسدك تحرك وأنت نائم. أوكي؟
فأنت تحتوي هذول طبعا. فهنا الخوف هل يأتي من حياة أخرى؟ لا، لا يأتي من حياة أخرى، ولا تزر وازرة وزر أخرى. وكل إذا أنت وأنت وأحترم كل ما تؤمنون به، إذا أنتم تؤمنوا بالحياة الأولى والثانية والحيوات، فلا علاقة لمخاوفك وتجاربك الأخرى بتجربتك هذه. أنا أفيدك هنا والآن أنه تجاربك في الحيوات الأخرى لا علاقة لها بتجاربك الحية.